مرحبا يا أحلى الناس. موضوعنا اليوم راح يكون عن الثقة وشلون نقدر نطور من هذا الشي ونشتغل عليه. الثقة ما هي مجرد كلمة راح نقولها ونصير نوثق بنفسنا، وبنفس الوقت موضوع الثقة بالنفس كلش مهم، لأنه اليوم إذا أنت ما عندك الثقة بذاتك ما راح تقدر تنجح بحياتك، حتى لو إنك إنسان مجتهد وشاطر. كل ما بدأت شي راح يجي يوم وتتعب وتوقف، ولما ما بيكون عندك الثقة بالذات راح تترك كل شي وترجع للبداية. لهيج موضوع الثقة بالنفس من وجهة نظري كلش مهم، ولازم نشتغل على نفسنا لحتى يصير عنا هاي الصفة الزينة. في عدة شغلات نقدر نسويها لحتى نطور من هذا الشي. الشغلة واللي هي إنه ما نقارن حياتنا بحياة الآخرين، لأنه كل إنسان منا عنده حياة مختلفة، وكل واحد عنده مشاكله الخاصة، وفي شخص ممكن يوصل بسرعة اللي يريده، وفي شخص يمكن يتعب بهواية بحياته. لهيك لا تقارنوا حياتكم بحياة أحد، قارن نفسك بماضيك وبحياتك أنت فقط. الشغلة الثانية واللي هي لازم نركز عليه إنه نشجع نفسنا بنفسنا. اليوم لما أنت تسوي شغلة زينة أنت لازم تكون فخور بذاتك، أنت لازم تعطي لنفسك كلام حلو، وما تنتظر بس التشجيع من الآخرين. حلو التشجيع من الآخرين، بس التشجيع الأهم والأقوى هو لما بيجي من ذاتك، فركزوا لي على هاي النقطة. الشغلة الثالثة واللي هي إنه يكون عندنا أهداف صغيرة ونشتغل عليها، ونحدد وقت معين، مثلا شهور، على شغلة معينة. أول شي تكون هدف صغير وبسيط لحتى تقدر تحققه وتنجزه. أنت لما تنجز شغلة واحدة راح يصير عندك الثقة بالنفس، فبعدين تقدر حتى الشغلات الكبيرة والصعبة تقسمها إلى أمور صغيرة وتشتغل عليها شوي شوي، وهيك راح تقدر تنجز الأمور. وأنت بس لما تنجز هدف لو مهما كان صغير راح يصير عندك هاي الثقة بالنفس، إنه أنا قدرت أسوي هاي، ليش ما أقدر أسوي الباقي؟ فهيك راح تساعد نفسك بنفسك. ولازم دايما يكون في تشجيع، وحتى لما يكون في انتقاد للنفس بس ما تنهون نفسكم بالكلام السيء وتقولون لنفسكم إنكم فاشلين ما راح تنجحون بشي. حتى لو فشلتوا مرة ومرتين عادي، ماكو أي مشكلة، كلنا نفشل بالحياة، بس الأهم هو إنه نستمر ونحاول ننجح. فلا تنهون روحكم بكلام السيء، كونوا أنتوا أكبر دافع لنفسكم وشجعوا روحكم على هذا الشيء. كل ما حسيتوا إنه ما عم تتكون هاي الصفة الحلوة عندكم وإنكم عم تتراجعون بدل ما تتقدمون، ذكروا نفسكم بالشغلات اللي أنتوا أنجزتوها حتى لو صغيرة، وهذا هم راح يعطيكم الدافع أنتوا قدها. لأنه إذا الثقة ما لها موجودة ما راح تقدرون تنجحون بأي شيء بحياتكم. لهيك الثقة بالذات كلش مهمة ولا تستخفوا فيها. فأتمنى إنه هاي النصايح البسيطة تقدرون تستفادون من عندها وتفيدكم بحياتكم، ولا تنسون حبايبي الدعم وتابعوني لحتى نكبر صفحتنا ولحتى أسوي لكم فيديوهات أحلى وأحسن بعد وتفيدكم بحياتكم. وأبقوا بخير، وراح نلتقي في فيديو جاي.